نلتقي من جديد أصدقائي ونتابع مع بعض 5 دروس جديدة موجودة في قوائم التشغيل باسم التنسيقات، وهي 597 عمود 1 نسخه ولصقه، 599 اسم الصورة الموجودة في المجلد، 600 جدول الدوام، 601 حذف كل الأسطر بشرط معين، 602 صناعة عدادة. My friends, we meet again and follow up with some of the 5 new paragraphs found in the playlists in the name of the formats, which are 597 copy and paste 1 column, 599 name of the images in a folder, 600 work schedule, 601 delete all lines with condition, 602 counter industry. الفقرة الأولى 597 عمود 1 نسخه ولصقه. 597 copy and paste 1 column. نلتقي من جديد أيها الأصدقاء بفكرة برمجية سهلة، وهي عملية نسخ. لنفترض أنه لدينا جدول، وهذا الجدول يحتوي على بيانات العمود الأول، العمود الثاني. يوجد إمكانية أن ننسخ العمود الأول وننسخ العمود الثاني، فتتراكم في ذاكرة الكمبيوتر الجداول الأربعة أنها منسوخة، وبذلك نحدد مكان معين للنسخ، فتلصق جميع البيانات. في هذه الحالة نحن حصلنا على عدة مراحل نسخ، ولكن مرحلة واحدة للنسخ. لنرى كيف تكون الطريقة. الطريقة موجودة هنا، أننا نستطيع أن ننسخ هذا المجال وننسخ المجال الآخر والآخر، ونلاحظ هنا تراكم الذاكرة، وهنا ننسخ المجال الآخر. بهذه الحالة أصبح لدينا المجال الأول والمجال الثاني والمجال الثالث. عندما نضع ونطلب paste all نلاحظ أن البيانات تم نسخها. الفقرة الثانية 599 هو اسم الصورة الموجودة في المجلد. 599 name of the images in a folder. 599 name of the images in a folder. اليوم أيها الأصدقاء سوف نتعلم أمر مهم عن الصورة. مجلد يحتوي على صور، ونحن نطلب أن نأخذ أسماء هذه الصور. لنفترض لدينا هذا المجلد الذي يحتوي على هذه الصور، والامتداد الموجود لهذه الصور هو جيف، ونحن لدينا هذا الملف الذي يعطينا أسماء الملفات. إذا طلبنا الحذف، ومن السطر البرمجي طلبنا التنفيذ، هذه الأسطر البرمجية إذا طلبنا التنفيذ ننفذ أنها في البداية تقول أين هو المجلد موجود هنا. أوكي، نلاحظ أنه تم استدراج الصور.
الفقرة الثالثة رقمها 600 وهي تتحدث عن جدول الدوام. 600 work schedule. نتائج علامات أو نتائج جدول حضور وغياب العمال أو الطلاب، وهي مشابهة لنتائج العلامات، لكن مثالنا الآن أن الموظفين في يوم معين له غياب، له دوام، له مرض. إذا أحببنا أن نعرف من تاريخ معين إلى تاريخ معين الموظف الذي اسمه كم مرة له غياب، كم مرة له دوام، كم مرة له مرض. العلاقة مفصلة. الآن سوف نلاحظ أنه عندما نختار تاريخ من 6 إلى 7 بما معناه هذا الجدول هو الذي يعطينا النتائج، بما معناه أن الموظف جورج لنفترض أنه من 6 إلى 7 له دوام واحد وله غياب. أما عندما نغير ونضيف أيام قبل وأيام بعد نلاحظ أن جورج أخذ هذا الرقم كله الذي هو يحتوي على غياب 2 ودوام، لا يوجد مرض. فإذا هنا القائمة تم تصميمها عن طريق التحقق من الصحة. هنا أيضا تحقق من الصحة، هنا أيضا. أما هذه الخلايا تم تصميم هذه الدالة التي هي مقسمة إلى ماتش القسم الأول، وثم مقسمة إلى إندكس القسم الثاني، ثم مقسمة إلى ناتج الإندكس مع الماتش ضربت مع ناتج المقارنة بالتواريخ. فإذا القسم الأول القسم الثاني. القسم الثالث هو أننا نقارن أن B7 هل هي أكبر أو تساوي المجال من B1 إلى B1. لنلاحظ التاريخ الذي سجل هل هو أكبر أو يساوي هذا المجال. ناتج يضرب مع إندكس وماتش. وأيضا يوجد ناتج آخر أننا نقارن الB7 قرنت الآن B6 نقول أنها أصغر أو تساوي ما هو موجود من B1 إلى B1. لنفكر مع بعض أيها السادة المدرجين. نحن عندما طلبنا الماتش نلاحظ الماتش علاقتها بسيطة، تقول أن ما هو سجل بالB9 إنه اسم الموظف أين هو موجود في المجال من أي 2 لأي 4. هذا هو المجال أي 2 لأي 4. نلاحظ عندما نعطيه F9 يقول إنه موجود في أول المجال. هذا الناتج إذا تم دمجه مع الإندكس التي تقول أنا لدي مجال من B2 إلى E4 من B2 إلى E4 هذا المجال كله. أين هي نتائج الأول؟ نلاحظ الإندكس تعطينا F9 نتائج السطر الأول الذي هي غير مين بين. الفقرة الرابعة رقمها 601 حذف كل الأسطر بشرط. 601 delete all lines with condition. لدينا جدول يحتوي على أرقام ويحتوي على نصوص. نريد أن يتم حذف الأرقام. لنفترض أن هذا الجدول الذي هو بين يدينا الآن
يحتوي على رقم ثم نص ثم رقم ثم نص. إذا أردنا أن نبرمج، هذه هي البرمجة التي سوف تحذف الأرقام فقط، على مبدأ أننا نطلب منه أن يبحث عن نص فيه حرف جيم. أكيد الأرقام لا تحتوي حرف جيم، فيتم حذف السطر الذي هو فوق النص. هذا النص الآن يتم البحث عنه. لنشرح هذه التفاصيل. 3 متغيرات، الأولى تأخذ مجال، الثانية تأخذ رقم صغير بت لكي تحافظ على حجم المساحة للبرمجة والذاكرة. فإذا المتغير الأول سي يأخذ عدد الخلايا في المجال بهذه الورقة كلها التي تحتوي على حرف ج. بهذه الحالة السي تعطينا الآن 1 2 3 4 رقم 4. إذا طلبنا البرمجة نحصل على خلايا التي تحتوي على رقم 4. السي يعطينا رقم 4. أما الدي إنه متغير يأخذ رقم 1، ونلاحظ في نهاية العمل نزيد الدي رقم وننقص السي رقم. لماذا يتم وضع إشارة ناقص للسي؟ إن السي أخذت رقم 4، لأن السي عندما تصبح 0 تنتهي الحلقة، حلقة الدو تنتهي بعمليات البحث، بما معنى الدو تبقى تعمل إلى أن تنتهي من جميع الاحتمالات، ونحن لدينا 4 احتمالات للجيل، وبذلك ينتهي العمل. الفقرة الأخيرة رقمها 602 وهي صناعة عدادي. 602 Counter Industry. صناعة عدادي إنها خلية تتغير وتغير الثواني، لنفترض أنها ساعة مبرمجة أن تعمل في من 5 دقائق وثم الإعادة. نلاحظ أن الإعادة تم تسجيل رقم 5 وهي 5 دقائق، والآن يعمل الرقم تنازليا. هذا الزر يوقف العمل وهذا يعيد العمل، أما الزر الأخير يعيد العدادة إلى. أشكر متابعتكم أصدقائي، نلتقي في الأسبوع القادم. Thank you for watching, my friends. See you next week.